البنات، لاباس عليكم بخير؟ اليوم جبت لكم وصفه رائعه وخطيره للوجه وكتبيضوا فيه المنافع بزاف في الوجه. نتوما البنات غادي نشرح لكم هذه الوصفه رائعه اللي كتكون من المكونين. عندي هنايا زريعه الكتان والزنجلان، غادي نطحنهم مزيان البنات. غادي نطحنهم مزيان ونخلطهم بدانون مسوس ونديروهم لوجهي. هانتوما البنات طحنتهم مزيان البنات وغنزيد عليهم دانون مسوس وغنديرهم لوجهي. هذا البنات كنديرو كنخليه 20 دقيقه بحال هكا حتى ينشف واحد شويه، نعاودو عاوتاني ونخليه ساعه. خليوها البنات ساعه نص ساعه بحال هكاك. المهم البنات هذا الماسك طوب الوجه، كيعطي نضاره للوجه وكينقي وكتحسوا به رطاب البنات. كنصحكم بهذا الماسك راه طوب. يلا البنات وجدات، كنتمنى تعجبكم. دابا غندير نص على وجهي نخليه 20 دقيقه حتى ينشف ونعاود عاوتاني عليه نخليه ساعه. ومن بعد البنات كنغسل وجهي كندير ماشي مرطب. كنتمنى تعجبكم البنات هاد الوصفه، والسلام عليكم. نتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله، وما تنساوش تخليو ليا شي جيم شي اشتراك. بسلام عليكم.